Nous y voilà ce matin sur l'esplanade des Nations Unies à Genève, bien sûr, sous un beau soleil d'automne. La publicité toujours pour l'intoxication de la cigarette. Et nous y voilà donc. Une belle visite de la chaise. سامبوليك ديال الامم المتحده والناس من كل الاجناس كتجي تزور هذا المقر وكتاخذ معاها تذكارات on voit ici voilà مرحبا بكم donc vous y êtes c'est comme si vous étiez avec nous وهذه واحده من حتى على كل حال هذه الساحه هذه هي ديال ديال الاعتراف ديال المعارضات وديال اللي عنده شي اللي عنده شي بروتيستاسيون سوجي يدير في هذا المكان باش يبان للعالم وباش يبان للعموم باش يشوفوا العموم او ميم طون داك دي اكسبليكاسيون اي بوكو اي فون سا اي سوسي فوالا ومرا كتكون هنا جمعية أو مؤسسة حقوقية أو اجتماعية هادو هنا مجموعين باش ياخدوا معلومات على علاش هما دايرين هنا يمكن معروضين باش يشرحوا لهم الموقف ويشرحوا لهم الهدف ديالهم خصوصا اندونيسيا في كل على كل مناطق العالم وانت كتعرف هذه هي كيف كتعرفوا هذا هو le meilleur endroit هذا احسن مكان le meilleur endroit باش الانسان باش هاد الجمعيات يكون عندها صدى سي كاد دو دير صدى مرحبا بكم فوالا لا شيز لا بيل شيز اونيفرسيل كونو دون لو موند انتيي C'est magnifique quand tu te c'est vraiment magnifique. Bonjour. C'est magnifique. Quel que soit ça pour le dialogue, il y a des gens qui ont fait des Coréens ou des. Pendant les Coréens, ils ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Ils ont fait des. C'est impressionnant quand même. Elle est grande. Cuir. Voilà, c'est Zwin. هادو التوريين حنا غنصورو حتى حنا مبانو في كوريا وانا معكم اعتقد هذه كوريا وهذا المدخل ديال قصر الامم المتحده على كل حال لا تعرف جميعنا المدخل مجاني كوريا وين كنت يو فروم؟ كوريا؟ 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 نو؟ يمكن ماشي كوريا يمكن شي حاجة أخرى هذا المدخل ديال الامم المتحده لك حل مجاني ومفتوح للجميع على الاعلام ديال العالم كامل ديال الدول كلها وداخله كاين اماكن زوينه للتفسح كاين مقاهي وكاين كاين هذاك لا دي ماغازان دونك الحوانت باش هذيك بحال الشكل اللي كاينه في كل شري يعني بدون يعني معفية من الضرائب وداك الشيء دونك فوالا سي تري بو سي تري جولي فو مونتري سو بادج لونتري مي يا دي جور دوفيرتور ماشي ديما يمكن لك تجي تفيزيتي وداك الشيء فوالا هذا لونتري ديالهم قبل ما كانش مرة هاد الشيء هذا دابا داروا مرة داروا هاد الشيء كامل داروا هاد الشيء كامل فيزيت فيدي كما هو ايسي بونجور L'idée est voilà, en toutes les langues.
D'accord, on voit, je pense, comment c'est. T'as vu, donc tu rentres par là, tu suis la flèche, ainsi de suite. Réception administrative, voilà, et tout. قصر الأمم المتحدة. مرحبا بكم، كنتمنى تكون تمتعتوا بهذه الزيارة هذه وشفتوا عن قرب كيفاش كتمشى هذا القصر ديال الأمم المتحدة. هذا القصر ومن الداخل ديالو، لما تحلش التليفون. Mais voilà, avec tous les drapeaux, je ne sais pas si on voit le nôtre, mais on voit tous les drapeaux du monde entier. Et c'est bien l'essentiel. C'est bien ce qui compte. Voilà, mes amis, Axiat de Genève. Alors, je repars. Bye bye.